بكام يا باشا الصندر ده؟ 80 يا باشا. طب ممكن ناخد فردة وفردة؟ ايه فرده وفرده؟ اه. هو باشا انت جاي تهزر؟ بعد اذنك سيبهم كده، انت جاي ايه تهزر؟ هزر ايه؟ انا اللي هلبس مش انت يا باشا. ده يا باشا ده صندل اطفالي. انا هلبس اطفال يا باشا. تلبس طب هات الواحد ب 80 جنيه. واحد ب 80 جنيه؟ اه. ليه يا باشا؟ ايه اللي ليه الواحد ب 80 جنيه؟ انت ما اشتريتش صندل قبل كده ولا ايه؟ لا اشتريت. ما بتلبسوش ده ولا ايه؟ لا لبست. طيب امال ايه انت لابس صندل في رجلك بكام دلوقتي؟ دوت امم 22 جنيه. طب اتكل على الله يعني، اتكل على الله، ما عندناش الكلام اتكل ده. على الله. اتكل شاكرين على الله. منك يا باشا. مع السلامه. وذوقك.